سلام. اليوم غنوريكم كيفاش تشريو من لابليكاسيون ديال شاين من ا حتى زد. بقاو معايا. اول حاجه نمشيو للبلاي ستور ولا الاب ستور ونتيليشارجيو لابليكاسيون سميتها شاين، كتكتب اس اش او اي ان. اون فوا كتانستالا كطلع لنا هاد لاباج. الحاجه غنديرو هي اننا غنكرييو كونط شاين، كندخلو للموا وكنمشي الفوق كنلقاو سو كونيكتي. هذا بالنسبه للناس اللي ديجا انسكري. حنايا عاد غنتقيدو، غنديرو لي مايل ديالنا، نديرو واحد المود باس باش نبقاو ندخلو لابليكاسيون. المود باس انا اختاريت نديرو غير ارقام، ولكن عطاوني غير مسموح ان خصنا اقل حاجه تكون فيه 8 ديال الكاركتير او موا تكون واحد لا لتر. يعني غنبدلو فاليدي. كتعطيني هاد الصفحه اللي كتقول لي نفيريفي لا بوط ايميل ديالي. نمشي لا بوط ايميل، كنلقى هاد لاباج فين كاينه كونفيرمي. باش نكونفيرمي لو كونط كنكليكي على كونفيرمي. كيعطيني ميساج مبروك راكم ربحتو 100 بوان. دابا نبداو نشريو من شاين. لا لاحظتوا هنايا كاينين جوج ديال اللغات، الفرنسيه والعربيه. تختاروا اللغه اللي بغيتو. انا اختاريت نخليها بالفرنسيه. حاجه مهمه قبل ما نبداو نشريو هي اننا نعمروا المعلومات الخاصه بنا. بعدا غندخلوا لهاد الموا اللي كاين هنا ونمشيو للبارامتر اللي كاينه الفوق ونبداو بلادريس اللي غادي ناجوتيوها. ديرو اجوتي. هاد لادريس هي فين غادي توصلنا لا كوموند ديالنا. كنبداو نعمرو المعلومات، السميه والكنيه ديالنا كما مكتوبه في البطاقه الوطنيه. كنزيدو رقم الهاتف، وهنايا كنبداو بالبروفانس، يعني اش من فيل ولا اش من جهه تابعين ليها حنايا. وكنعمرو المدينه، كود بوستال ديال المدينه حتى ما عرفتوش راه تقلبوا في جوجل وتلقاو، ولا الكارتي فين ساكنين الحي وكلشي كديروا كونسيرفي. ثاني حاجه كنختاروا هي سيركولاسيون، هي العمله اللي غنشريو بها. كاينين 4: درهم مغربي، دولار الامريكي، الاورو الاوروبي والريال السعودي. حنا غنختاروا غير الدرهم المغربي. هكا نكونوا سالينا من البارامتراج. دابا نرجعوا باش نبداو نشريو. اول حاجه كنلاحظوها انهم كاينين باغ سيكسيون. كاينه سيكسيون دي فام، دي كورفي، بوتي، اي حاجه عندها علاقه بالمكياج. كاينه ديال لي زوم وحدها، ديال لي زونفون كاينه وحده ديال ميزون يانيمو، وكاينه تاع اخر حاجه تاع لا كوليكسيون. يعني شاين ماشي خاصه غير بالحوايج، لكن تقدروا تشريو اي حاجه اخرى. هنا الفوق كتلاحظوا لي كود برومو. الا شرينا اكثر من 799 درهم كيعطونا 10% ديال لا ريدكسيون. الا شرينا اكثر من 999 درهم نقولوا 1000 درهم كيعطونا 15% لا ريدكسيون. ولا اكثر من 1500 كيعطيونا 20%. وهاد لي كود كنديروهم، الكود هو كوما. ملي كنبغيو ندوزو لو بايمون نبداو دابا. كما كيبان لكم هنايا كاينين لي بول، شوسور، سيكان، لي روب، لي مونطون، لي فيست. كتختاروا شنو بغيتو. كاينين بزاف لي زاكسيسوار، لي جينز. المهم حنا غنبداو مثلا بلي ساك. كليكيو على لي ساك. هنايا كاينين هنا بزاف ديال لي ساك، الالوان، الاحجام، يعني كاع لي شوا كاينين. ولكن حنا باش ما نضيعوش الوقت غنمشيو نقلبوا على لي ريكوموندي بزاف. كما كتشوفوا هنا هادو لي بزاف اللي الناس كيطلبوهم. مثلا هاد لو ساك في النوار ديجا كاينين فيه بزاف ديال لي كولور. ساك صغير كما كتلاحظوا هنايا، كما قلنا فيه بزاف ديال لي كولور، كل واحد يختار لي كولور اللي بغا. شرا تقريبا 1889 شخص. لا ليفريزون تقريبا كيوصلكم بين 20 حتى ل10.
هاد الطابلو دو تاي كيحدد لكم لا طاي ديال الصاك، لان بزاف الناس كيتقلبوا كيسحب لهم صاك مثلا كبير ولا صغير وفي الاخر ما كيجيومش قد. يعني دو بريفيرونس تشوفوا هاد لو طابلو. هنايا كاينين لي كومونتير ديال الناس اللي خداو كيديروا لي فوتو ديال الغيال. زوين بزاف. ها هو نشوفوا التصاور. هنايا لي كومونتير ها هما كيما يعني كيبان لي بحال ديجا الفوتو هذا خداتو في كولور اخر زوين خير. يعني الناس اللي كيعجبهم هاد لي تيب ديال لي صاك ما باين لي مزيان. بزاف ديال الناس اللي خداوه كيريكومونديو. نرجعو دابا نقلبو نزيدو نفلتريو. كنديرو كي ناتيري باغ لو بلو بوبولار. تقدروا باغ لو بري رخيص ولا غالي بحال مثلا هادو غير بورت كلي اللي كيداروا في لي صاك مثلا بري ديالهم ناقص. عندكم لو شوا تقدروا ديروا باغ كاتيجوري باغ كولور تختاروا اللون اللي بغيتو. نشوفوا مثلا هذا تباع بزاف. هو فيه الكولور وكاينين بزاف ديال الناس اللي خداو وديري لي كومونتير والتصاور ديالو من الداخل من برا. يعني الحاجه المهمه قبل ما نشريو اي حاجه دو بريفيرونس يكونوا ديجا ريكوموندي. كتشوفوا لي كومونتير ديال الناس كتشوفوا لا طاي واش مناسبكم اللون تصاور غيال وعاد تقدروا تشريو باش ما تقلبوش. تقدروا تقلبوا باغ كاتيجوري. يعني الا بغيت انا ساكادو ولا ساكانا بغيت انصومبل ديال لي صاك ما بغيت شي واحد. بغيت دي بوشيت مثلا انا بغيت لونسومبل دي صاك عطيني كاين 301 ارتيكل. نقدر من هاد 301 ارتيكل نزيد نفلتري لي كولور الكولور اللي بغيت. مثلا انا بغيت لو روج وكيخرجوا لي كاع لي صاك اللي بهاد لي كريتار. كما كتشوفوا لي ديزاين ديالهم زوينين مختلفين ولي بري تاعهما كونفونابل. 200 درهم 266 مثلا هذا 204 وتا هو ديسپونيبل 3 كولور وفيه 4 ديال لي بياس. نشوفوا لي ريكومونداسيون ديرو فوار تو. هنايا كاينين غير لي كومونتير ما كاينينش لي فوتو. يلا استاذ الناس اللي شراوه بغيتو تزعمو تقدروا تزعمو. سينو انا جو بريفير كنقلب دائما نشوف اللي كيتباع بزاف. نشوفوا حاجه اخرى مثلا لي شوسور صبابط. هما كاينين بزاف ديال لي ديزاين. كاينين لي باسكيت مثلا لي بوت لي طالون لي صندال. كنختار على حسب شنو باغا. سينو ندير نوفوتي مثلا الجديد كيبانوا لك الجديد في لي صندال في لي سبادرين لي طالون. بغيت نشوف لي ميور نوتي يعني اللي كيتباعوا بزاف مثلا هاد السبرتيله زوينه ولا لي باسكيت. المهم كتحددوا نتوما شنو بغيتو شنو الكاتيجوري اللي بغيتو كتقلبوا عليهم. لي طالون لي صندال كما قلنا لي شوسير كومبونسي كلشي تقريبا كاين هنا. ومثلا لي صندال كليك عليهم. هما لي صندال بغيت نزيد نفلتري كنختار عاوتاني اما بلا كولور الا كنت بغيت شي لون ولا لا طاي. كاينين لي طاي كاملين هنايا يورو ولا يو اس اي. انا عندي قلب 630. هنايا لي بوت لي اوت بغيتهم طالعين هابطين بلا. وتقدروا حتى لو ستيل واش كول ولا اليغون ولا سبور. مثلا انا اختاريت اليغون
وهنا كتحددوا البخي مثلا انو با ديباسي. مثلا انا ما بغيتش ديباسي، نقولوا حنا 200 درهم مثلا ولا 280، كندير فاليدي. كيعطيوني كاينين جوج ارتيكل اللي هما هادو، وكنشوف الديزاين ديالهم واش عجبني بلي كولور كاينه في النوار وفي الكري. المهم انا عطيتكم غير اكزامبل. نجيو لحاجه اخرى، نقلبوا مثلا على البوتي. في البوتي كما قلنا كاينين بزاف ديال الحوايج اللي نقدروا نشوفوا، مثلا لي بانسو ديال المكياج، ها هما كاينين بالالوان الاحجام، كاينين اللي كيتباعوا اونصومبل ولا غير وحده، كاينين بزاف ديال لي شوا، ولي بري ديالهم كونفونابل، 41 درهم 36. شوفوا لي بلي ريكوموندي طلعوا لنا هادو، كتختاروا نفس الشيء لي كولور اللي بغيتو، اما على البري ولا شي لو تيب. مثلا هادي دايره 41 درهم، راه تقريبا 372 واحد. الا عجبتكم راه كديروا لها اجوتي او باني. اختارينا باغ سيكسيون، دابا نختاروا باغ كاتيجوري، كنكليكيو على كاتيجوري اللي كاينه لتحت. هنا كيعطيونا لي ديتاي دو ديتاي، يعني كما كتشوفوا بزاف لي بلو ريكوموندي باغ تيب، واش طويله ولا قصيره، كاع اي حاجه، مثلا اي حاجه عندها علاقه بالدار لي زانيمو نجربوا. مثلا لان بزاف ديال الناس كيسحب لهم شاين كنشريو منها غير الحوايج، نجربوا مثلا نشوفوا شي حاجه كتشريوها للدار. مقسمين مثلا الحوايج اجتي دي بياس لا شامبر كوشي ولا الصالون ولا سال دو بان ولا لا كويزين. كاين بزاف ديال لي شوا، اختاروا مثلا كويزين. هما عطينا بزاف ديال لي شوا، بحال هاد الدرات ديال البيض ولا هادي اللي كتقشر الحوت، ميزان، بزاف ديال لي شوا. وكاينين عاوتاني دي سيكسيون اخرين، مثلا لي ديكوراسيون، دي شوز بوغ لارونجمون، وكاينين حتى بوغ ليكليراج، واحد البيضات اللي زوينين بزاف ديجا خديت من عندهم. كاينين لي بول دو نيج، كاين هاد لي تروك ديال الضو لي زوينين بزاف وبدي بري كونفانابل، شي 30 درهم، ولكن واعرين بزاف كيصلحوا للديكوراسيون. باغ اكزومبل هادي اللي ديجا خديت دايره دابا بروموسيون 55 درهم، كتشعل بالحجار وفيها شي 20 ورده، زوينه بزاف وبزاف ديال الناس خداوها. انا عجبتني غندير لها اجوتي او باني. ودابا نمشيو باش نخلصوا داكشي اللي اختارينا. كنرجعوا لاباج الاولى، كنكليكيو على موا اللي كاينه لتحت وكنمشيو للباني اللي كاينه الفوق، دايره بحال الصاك حتى البارامتر. هنا كتعطيني كاع داكشي اللي اختاريت واللي غادي ناخذ. اختاريت هادشي قبل، الثمن هو 1129. غنديرو كونفيرمي. هنا كيعطيكم لو مويي دو بايمون، واش بغيتو تخلصوا فيا باي بال ولا بلا كارت. الى لاحظتوا هنا كان الثمن هو 1129، ولكن هنا ولا 1387، زادت عليا 250 درهم ديال لي فري ديكسبيديسيون، يعني غنخلص على هاد لا كوموند لا ليفريزون. الحاله باش ما نخلص هاد لي فري عندي جوج الحلول، يا اما نقص شي ارتيكل باش ما ديباسيش هاد لا سوم، ولا حل اخر انني نزيد الكود برومو ونشوفوا واش غادي تنقص ليا. غنجربوا دابا. كليكي على ابليكي لو بون وغادي ندير هذاك لو كود اللي عطاونا قبيله اللي هو كوما، هما غيشوفوا شحال لا ريدكسيون اللي غادي دير ليا. نقصات ليا 169، لاحظتوا هنا مشات 250، يعني انا غنولي نخلص غير 178. مزيان، يعني ما نقص الارتيكل لا والو.
هادو لي بون براتيك اللي خصكم ديروا ملي تبغيو تخلصوا. كنكليكو على فاليداسيون، وهنايا كيعطيوني نيميرو د الكارت بانكار ديالي كما العاده. كندخلو 16 رقم نيميرو د كارت، لا دات اللي غتسالي فيه، والاس في في. نعطوني ديزولي الكارت ما تقبلاتش. هادشي يعني انني ما ماكتيفيش لا دوتاسيون ديال اوكوم. نمشيو لابليكاسيون اكتيفيوها باش نقدروا نشريو. هكا نكونوا فاليدينا. اين فوا غادي تشري غادي نوريكم لوبسيون باش تبقاو تتبعوا الكوموند ديالكم فين مشات. كندير تو لو كوموند فين هي اللي ديجا شريت، سويفغ. هاد الكوموند شريتها شحال هادي، نوريكم غير لي زيتاب اللي دازت منهم. انا كنت درت لا كوموند في لو 3 اكتوبر، بقيت متبعه هنايا لا دات اكسبيري ديكسبيديسيون امتى وصلت لهونغ كونغ. بقات غدا اون ترانزيت حتى وصلت لكازا. في كازا وصلت لو 26، ولكن حيتاش ما كايناش ارمكس في المدينه اللي انا فيها، صيفطوها لي في لابوست اين فوا كتوصل كيصيفطوا لك اس ام اس باش تمشي تاخذها. كدي لا كارت ناسيونال ديالك وكتمشي تديها بلا ما تخلص حتى حاجه، لانك خلصتي كلشي فيا لو سيت. اين فوا كتوصل لا كوموند كنمشيو كنرجعو وكنديرو لي كومونتير باش غيفودونا هاد لي كومونتير وليفالياسيون ديال لو برودوي. هاد ليفالياسيون ولي كومونتير هما اللي كيعاونونا باش نربحو لي بوين، ومنهم نقدروا ناخذوا دي ريدكسيون من نبغيو نشريو ونقدروا كاع نشريو غراتوي. هذه هي التكنيك اللي كيديروا بزاف ديال البنات دابا، ولاو كيديروا دي جروب في فيسبوك ولا في انستغرام، وكيبقاو يشريو للناس وكيوريو لهم لو ميم بري. وهي القضيه كاينه في هاد لوبسيون انهم كيربحوا لي بوين بهذاك لي زاشا اللي كيديروا. هكا يكون فيديو ديالنا سهله، نتمنى تكونوا استفدتوا وتقدروا دابا تشريو بوحدكم بلا ما تعولوا على شي واحد اخر.